الفنان السوري فاتح سليمان يقول فقط ممثلين باب الحارة معترفين بنجاح مسلسل باب الحارة في الوسط الفني. عربي فلسطيني سوري، ممتن لسوريا وللسوريين، فما بنصح حدا يفوت على الوسط الفني. محسود بسبب شركة أفاميا. مو من باب التواضع، من باب الصراحة المطلقة. ما بحطها ضمن خانة الغيرة، خلينا نسميها غيرة مشروعة. هل هناك شيء بتحس إنه يا ريتك ما اشتغلته مثلا؟ يا ريتني ما اشتغلت؟ لا، ما قلتها، لأنه ما في شيء كمان اشتغلته بالإجباري. فاتح، أنت اشتغلت كم كبير من المسلسلات الشامية. الأعمال الشامية بتحكي عن حكاية شامية، ما حدا قال إنه هذا تاريخ دمشق. أنت بتعرف إنه ما كان في إلا ممثلين باب الحارة بالوسط الفني معترفين بنجاح باب الحارة. ما الذي ينقصنا لنعود إلى هذه المكانة التي كنا عليها من وجهة نظرك؟ يرجع يتخذ قرار عربي خليجي بأنه تشترى الأعمال السورية مثل قبل.